لو عندك بقى رغيفين عيش تعالي نعملوا وصفة مع بعض هتاكلوا صوابعكم وراها. حاجة كده سهلة بسيطة سريعة اقتصادية. طعمها في منتهى الجمال. تابعوا معايا الفيديو للآخر، ولو عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسونيش في لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مني. ويلا نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنا عندي رغيفين من العيش. هبتدي ان انا امسك العيش كده وابتدي ان انا اقطعه بالمقص زي ما انتوا شايفين بالطول. وبعد ما قطعته بالطول هبتدي اقطعه مثلثات شايفين بالمنظر ده كده. طبعا لو العيش ده كان عيش ابيض شامي بيديكي نتيجة نفس نتيجة المطاعم بالظبط. اما لو ما عندكيش عيش شامي وعندك عيش من العادي خالص اللي بتجيبيه من بالبطاقة ده مفيش مشكلة خالص، هيطلع برضو طعمه حلو قوي. شايفين اهو مثلثات كده بالطريقة اللي انتوا شايفينها كده، عكس بعض هيطلع معاكم مثلثات اهو. وصفة بسيطة مكوناتها على قد ايدينا وبسيطة كده وموجودة في البيت، ويعتبر بقى طبق مقبلات ممكن تاكلوه عادي كده كوجبة. فيها كل العناصر الغذائية وطعمها حلو قوي. قطعت العيش بقى زي ما انتوا شايفين كده اهو مثلثات زي ما انتوا شايفين. هبتدي بقى اجيب طاسة فيها شوية زيت وابتدي ان انا احمر العيش بتاعي ده اهو. طبعا ما بياخدش وقت خالص، وخصوصا كمان لما تطلعي اول مره بيبقى الزيت سخن معاكي زياده، فمجرد ما بتنزلي بيه بيبتدي ان هو يحمر بسرعه. هقول لكم بقى على حاجه لو حابين يبقى طعم العيش حلو قوي. اول ما يطلع كده وهو سخن طبعا طلعيه على مناديل ورشي عليه رشه بسيطه من الملح والكمون، وقلبيهم بقى ببعض كده بيديكي طعم حلو قوي. يبقى العيش نفسه ليه طعم حلو. بقلب بقى كده شايفين العيش احمر ازاي، بطلعه على مناديل اهو ومقرمش ولذيذ وتحفة. تحسي كده كأنك بتاكلي دوريتوس. انا بقى دلوقتي بطلع بقى العيش واخلص بقى كمية العيش بتاعتي، بس طبعا الزيت سخن جدا فبتبقى كمان الطرة التانية بتتظبط معاكي اكتر، ويعني بيستوي معاكي اسرع جدا من الطرة الاولى. بصوا وانا بحط العيش حتى هتلاحظوا العيش طريقته بصوا مختلفة ازاي عن المرة الأولانية لأن الزيت معايا سخن قوي اهو زي ما انتوا شايفين. هسيبه بقى يبتدي يتحمر واخلص باقي العيش، وابتدي اجيب بتنجانية واحدة بس. شايفين بتنجانية واحدة غسلتها كويس كده، وابتدي ان انا اقطعها كده اهو. لما تيجوا تنقوا البتنجان نقوا البتنجانة اللي تكون خفيفة ما بيبقاش فيها بذر وبتبقى حلوة قوي. البتنجانة التقيلة دي تبقى مليانة بذر، فبلاش تنقوا البتنجانة اللي مليانة بذر. خلاص بقطعها كده بقى زي ما انتوا شايفين، وابتدي اقطعها معاكم مكعبات او زي ما انتوا شايفين كده. قطعيها على 3 وبعد كده شرايح بالطول وكمان بالعرض كده زي ما انتوا شايفين. هتلاقوا وحدة البتنجانة الواحدة دي رمت معاكي، ولو حابة تكتري بقى الكمية عن كده براحتك. انا هنا عملت رغيفين وعملت بتنجانية واحدة. تعملي بقى وصفة غدا تحفة يا جماعة. ممكن تنفع كطبق جانبي، ممكن كطبق رئيسي كده تاكلوه كده بمعلقة فيه كل عناصر غذائية. همسك بقى البتنجان اغسله وارشه رشة بسيطة من الملح، وهبتدي ان انا انزل بيه بقى مطرح قلية العيش. طاسة كده اهو شايفين الطاسة سخنة ازاي. انا خلصت كمية العيش اللي انتوا شفتوها اهي، وبدأت ان انا انزل بالبتنجان وهبتدي احمر البتنجان تحمير عادي خالص. وبعد بقى ما يتحمر البتنجان بتاعي هبتدي ان انا اطلعه واسيبه في طبق. يبقى انا كده محضره العيش ومحضره البتنجان. تعالوا بقى نعمله مع بعض صوص حلو قوي. زي ما قلت لكم لو حابين تكتروا البتنجان اكتر من كده مفيش مشكله. نعمله بقى مع بعض صوص لطيف جدا طعمه لذيذ جدا جدا. وهقول لكم كمان لو فضل معاكم شويه من الصوص تعملوا فيه ايه. خلاص كده انا هبتدي ان انا اطلع البتنجان، بتاكد بس ان هو خد لون من كل الجهات اهو. وابتدي بقى ايه اطلعه، وابتدي اعمل معاكم بقى الصوص الحلو اللذيذ ده. بوله كده او طبق يكون غويط عندك، انزلي بمعلقتين كبار من الطحينه اهو. معلقتين كبار كده من الطحينه. وابدأي بقى هاتي حوالي ممكن نقول ربع كوبايه او بالكثير نص كوبايه من الميه، وابتدي ان انا اقلب الطحينه افكها. عايزه افكها وادوبها في الميه خالص اهو. بدوب بقى كده لحد ما تبتدي الطحينه بتاعتي تفك اهي. واحده بقى واحده كده
ونقلب ونفك الطحينة بتاعتنا خالص اهو. عايزة اقول لكم بقى السر كله في الصوص التحفة ده. ظبطي الصوص بتاعك ده هيديكي نتيجة خطيرة للبتنجان والعيش. هنزل عليه بحوالي 3 معالق كبار من الخل، ولو انت عاملة اكتر من كده، عاملة اكتر من معلقتين طحينة، انزلي ربع كوباية من الخل. هبتدي بقى اقلب. بعد كده هنزل بحوالي 4 أو 5 فصوص من الثوم المفرومين، وهبتدي برضو اقلبهم، بيدوا بقى طعم وريحة خطيرة. خلاص بعد كده بقى هبتدي ان انا انزل بشوية من الملح وشوية من الفلفل الاسود. شايفين الجمال والحلاوة؟ ما شاء الله ريحتها بس يعني تحفة. ريحتها بس كطحينة وخل مع الثوم، ريحتها بجد حلوة قوي. بقلب بقى كويس كده، وطبعا بتدوقي لو محتاجة سنة ملح بتضيفي. واخيرا بقى هنزل بمعلقتين من الزبادي كده، او علبة زبادي صغيرة. تمام. طبعا كل ما هتكتري الكمية ضعف المقادير بتاعتك. بقلب بقى كده، بقلب الزبادي كويس جدا عشان مبقاش فيه تكتلات اهو، بالطريقة دي زي ما انتوا شايفين اهو. كده بقى الصوص بتاعي بقى حلو وخطير. نعميه بقى خالص، ما تخليش فيه تكتلات خالص، وظبطي الملح وظبطي الفلفل. ابدأي بقى هاتي طبق كده، انزلي بقى فيه بنص كمية العيش. بصوا بقى العيش مقرمش، بصوا. طبعا لو فاتحة الصوت هتسمعوا صوت القرمشة تحفة اهو. هنزل بتقريبا 3/4 كمية العيش. هنزل بقى عليه بشوية كده من صوص الزبادي او صوص الطحينة اللي انا عاملاه معاكم. عايزه اقول لكم زي ما قلت لكم تنفع تتاكل كده يعني تتاكل كده بمعلقه، بتبقى حلوه قوي. تنفع مثلا لو انت عامله اي سندوتشات، خدتي من الخليط الحلو ده حطيتي عليه، بيبقى حلو جدا. خلاص بعد كده بقى هبتدي اجيب البتنجان بتاعي الكميه اللي انا عاملاها، وابتدي انزل بقى كده بالبتنجان بتاعي زي ما انتوا شايفين اهو. حابين برضو تكتروا بتنجان عن كده مفيش مشكله خالص. الوصفه دي اسمها فتة البتنجان، بجد تحفه، بجد تحفه. هنزل بقى بباقي العيش كده في النص، وابتدي بقى طبعا لو عندك صنوبر او سماق، حطي بقى يعني حطي كده حاجات بسيطة على الوش. لو ما عندكيش صنوبر ممكن كمان بيستخدموا السوداني، بيحمروه كده في الزيت مع شوية ملح بوصات، وبينزل بيه على الوش مع شوية حمص شام مسلوقين، بيبقوا تحفة برضو. جربوا بقى وشوفوا اللي يعجبكم، مع رشة بقدونس كده من على الوش، بألف هنا وشفا. وطبعا لو بقى منكم شوية صلصة طحينة سيبوها كلوها جنب بطاطس محمرة، بتبقى تحفة. جربوها بسرعة وايه رأيكم؟ ولو عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسونيش لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مني. اشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.